اللهم صل على محمد وآل محمد. صباح الخير والعافية، يا رب يستركم ويرزقكم ويحفظكم بحق محمد وآل محمد. اليوم صورت لكم هذا الفيديو مقتطفات، طبعا هاي فراسم صارت حلقم، طبعا غاسليها ومنظفيها وبالليل خليناها على نار هذا وعفناها. طبعا صبحت لقم والصبح يعني كلش نار هذا، شوفوا حتى المي باقي على مكانه، بس ذابه دهنها. شوفوا الدهن مالتها، طبعا انا هذا الدهن اصفيه، طبعا اخليه بالجدر اركب بيه مرات لان صحي. فانا هاي الايام كلها طبعا ما مطلعت لكم، والله حالة وفاة صارت عندنا وما له خلق اي شيء، وعزيز عزيز عزيز مو شلون ما كان، الف الحمد لله. ولو هو يعني شلون اللي يقول كل واحد عزيز على اهله، بس صدمة. الحمد لله والشكر، انا لله وانا اليه راجعون. شوفوا يا بنات، انا هاليوم يعني هذا مركبته يعني من الليل مخليته غدانا، فاحنا اليوم عندنا طلعة رايحين للسوق ونتأخر. طبعا هذا مسوي انا هسه الفجر صليت وكنت اشوفه طفيته، استوني طفيته. شوفوا يا بنات، اليوم انا سويت حبيه، طبعا الحبيه كلكم تعرفوها، احنا نسميها بالعراق حبيه، وباقي الدول مصر يسموها بليلة بليلة، باقي الدول والله عصيدة ما ادري شو يسموها. فأنا اليوم مسوية طبعا هاي ريم، يجي يخلي عليها قيمر بعد احسن تقبل، يخلي عليها حليب طبعا، وشوية مالحة ما تسووها، يعني مو مالحة مالحة، يعني صوختها زينة، مو ذاك الملح، على مود شنو راح اخلي وياها حليب، واللي يريد يخلي وياها شكر، واللي يريد يخلي وياها دارسين، يريد كل شي يخلي. طبعا هي ذا بالقيمر تخبل والله. طبعا انا فورت لها مي حار وذبيت عليها وخليها تفور كلش. طبعا اذا واحد يشوفها مثلا يريدها ضخينة تصير يعني هرسة، خليها تستوي حيل وبالمهراسة ويهرسها، بدل ما يتعب واحد يروح يسوي يعني يخوط بيها هواي، هي يرادلها يعني واحد يكون لازم يخوط بيها يعني هواي على مود تتماسك. واحد يعني وقت ماكو تعبان يريدها سريعة، بس يفورها شوية بالهراسة ويهرسها. وأنا هاي دائما أسويها، بس ياكلوها والله كلش طيبة، طبعا يحبون منه. هو مو هو الدنيا برد يعني، يريد له شوربة، يريد له هريسة، يريد له فشي، لازم واحد يسوي هاي الاشياء على مود يدفى بيها. وطبعا هم ريوق كلش طيبة والله. شو اسمه الاتراك الكراد مالتنا يعني دائما دائما ريوقهم يسوون الهريسة، سوى لازم الواحد يخلي عليها لحم، مو لازم، حسب الرغبة، واحد اللي يحب بيه لحم لو ما بيه لحم. طبعا احنا ما يحبوا بيه لحم، يحبون بيه قيمر قشطة او حليب، هيك يحبوه على مود ريوق، يعني مو مثلا غدا باللحم وهاي، هو ريوق. بنات وانا والله يعني قناتي نزلت لان ما ناشرة عليها وما له خلق، شو حتى المشتركين قاعدين يرحوا لان ما منزلة عليها ابد. يا الله يلا الحمد لله والشكر. هو يقول هذا يموت وهذا يولد وهذا يعرس، وهذه هي الدنيا هيك وحياتنا هيك، والحمد لله والشكر على كل حال. ولازم تستمر الحياة، إذا ما تستمر تنتهي العالم. الحمد لله والشكر يا ربي. إن شاء الله بردا وسلام عليكم، وأشوفكم مكروه بحق محمد وآل محمد. أنا أتذكر يعني إحنا هسه هاي الحبية ما ادري العراق يستوردوها منين، والله اتذكرها تصير بيضة شوية. يعني هسه أنا فورت مي بيها وذبيته لين صار صفار على صفار، وهسه هذا همينه شو نفس الشي، ما اعرف والله بعد. ومن تستوي اراويكم اياها وتشوفوها شلون. وحبيت اشوفكم الجو مالتنا. هاي طبعا احنا هسه بالساعة 7:30 الصبح، وهذا جونا اليوم. عطلة عندنا اليوم سبت. والله ما صار لها فورتين، استوها فورت يعني زين. أنا أحب بيها يعني شلون يقول شوية تبقى حباية، يعني حلو. يا بنات هاي والله ما مخليه بعدنا حليب عليه، شوية حليب ما عنده حليب، فقلت لما يفتح هذه المحلات على مود اروح اجيب. شوفوها ضخمت، كيفكم انتم حسب الرغبة. بعد واحد يريد يهرس بيها زايد، يحط بيها زايد. طبعا هناك بخشب وش اسمه يعني هواي، بس هاي لا تشوفوها. بس اخليها على نار هادئة واخليها زين تستوي على مود تتلابس، لان هي بعد ما متلابسة. $70 balığına. 70, 70, 70. هاي من بعد ما جينا من السوق جوعانين، فما لحقت اصور ولا اسوي اي شيء. طبعا خليت شوية زبد، هذا الزبد شقد طيب العتم، يعني زبد حيواني يعني كلش طيب مال العرب، وشوية دارسين وشوية دبس طبعا، وكليت. هذا هو ريوق وهو غدا. كلش طيبة كانت والله، كلش صارت يعني صارت طيبة. فاللي يريد يسوي هاي على طريقتي تعجبكم، والجهال كلها تاكلها وتعجبها وتموت عليها وتظل يوميا تقول.